السلام عليكم، مساء الخير، مساء النور، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم لاباس. جيتكم في nouvelle vidéo كما عودتكم، رانا مع تجهيزات العيد. هذا راهو الجزء الثالث من التحضيرات نتاع العيد والتجهيزات. كاينه ثاني مشتريات حبيت نشارككم بها، وثاني ال ménage تاع العيد. لهنايا اول حاجة شرينا هذيك القصابي تاع ال cache-rideau. كانت عندنا هذيك اللي عادي، ودركا شرينا هذه اللي فيها زوج. سما لازم عليك تعاودي تحفري وتعاودي يعني تعاودي ديري كلش كانه عم بالك فيها زوج، mais الاخرى اللي كانت عندنا من قبل فيها وحده. دوكا لهنايا راني كملت هذه، رانا لصقناها. شوفوا تاع الصاله درناها في ال argenté، من تاع الشمبره درناها في ال doré كيما راكم تشوفوا. هذه راهي تاع الشمبره. نتوما قولوا لي واش راكم ديروا، راكم تجهزوا ولا لا؟ لا كملتوا الحلوة تاع العيد ولا لا؟ لا انا الحمد لله كملت الحلوة، اخر حاجة كانت البقلاوه وكملتها. دركا لهنايا نروح نجيب شوية جبس ونخلطوه ونفرمو هذوك الثقابي هذوك اللي قعدوا من الاولى، ومن بعد نروحوا لل ménage. دركا لهنايا هذه راهي يما ربي يحفظها، راهي تخلط لي في الجبس هذا باش نفرمو به الثقابي هذوك. ولهنا كيما راكم تشوفوا قلت لكم قولوا لي نتوما واش راكم ديروا، عودوا علقوا لي، عودوا قولوا لي في ال commentaire، هكا نحب نتواصل معاكم. واش راكم ديروا، قولوا لي، نحب نعرف même نتوما كيما انا راني نقول لكم، même نتوما نحب نعرف عليكم واش راكم ديروا، من وين راكم تتابعوا فيا، l'essentiel هذه الامور. وراني بديت لهنايا في ال ménage بعد ما كملت الخدمة نتاعي اللي كانت عليا نتاع هذيك تاع ال rideau وكلش. دركا راني جيت للصاله لقيتها حالتها حاله، راني بديت نفرغ في الماء كيما راكم تشوفوا. ولهنايا كان عندي خطي زوج كيما هذا من هذا البيدون هذا تاع الماء، كان عندي زوج منهما parce que رانا في حال الجفاف يا البنات، يعلم بها غير ربي. العين ما راهيش تجي، قالوا فاسدة ولا ما على باليش. يعني رانا نحافظوا على القطرة نتاع الماء، والله حرام عليهم. مع الوقت نتاع العيد normalement الناس دوكا راها دير ménage، الناس تنظف شوية، والو والله ما كانش طول، ما يحسوش بالعباد. المهم لا علينا، جبت واش كتب ربي من الماء وبديت قلت نقص عليا الصاله على الاقل. بعد عن بالكم هي اللي جاية شوية كبيرة يا البنات، والله تقتل. نهار تسيقيها خلاص ما ديري والو، نهار تسيقيها راكي درتي اصلا انجاز. بعد جيت لهاد الطاقة بديت بها هي الاولى، بدينا نمسحو فيها وننظفوا فيها même هي. قولوا لي نتوما اذا بديتوا في ال ménage ولا مازال. وهنا صاير راني بديت في التزرزيق كما يقولوا وبديت معاها. والله شوفوا خاصة مع الصيام ومنا ولا غير التعب كبيرة بزاف بزاف. هذه هي. لهنايا روحوا تشوفوا مشترياتي، الحوايج اللي اشتريناها من العيد. اول حاجة كما قلت لكم خدمنا هذيك تاع ال cache-rideau هي اول حاجة، معليش هذيك ديروا روحكم ما شفتوهاش. وهذه شرينا هذا ال cache-rideau هذا، شوفوا كيفاش جاي هو في ال blanc cassé. شوفوا ال tissu تاعو يهبل، même finition ما شاء الله، جاي حتى لتحت كما راكم تشوفوا. هذه اول حاجة شريناها للعيد ان شاء الله. شوفوا كيفاش جاي. راهو جاي طويل بزاف، ما عرفتش اذا نقصولو ولا نخلوه كما هك. انا يبان لي هكا خير، من بعد مع الزربيه ولا حاجة يجي باهي خير. ونعرف شوفوا كيفاش جاي كما هكا. والثاني اللي شريناه شوفوا كيفاش جاي، جايب القطيفة والساطة وشي هو ثاني منا. شوفوا كيفاش جاي هذو. اني فشلت مش قادرة نهدر. وشوفوا هذه تحت كيفاش جاي. بنات كما وريت لكم ال cache-rideau ال blanc cassé وال grenat. دركا لهنا جيت نوري لكم الفراشات اللي شريناهم من الصالون، ان شاء الله يعجبوكم. شوفوا شرينا حنا عندنا ثلاثة، تما زوج fauteuil ات كيف كيف وواحد صغير راح نديروه كيف. شرينا هاد شوفوا من النوعية، شرينا منها ثلاثة، هذه وهذه وهذه. انا راح نفتح معاكم هنا واحدة نشوفوها كيفاش جاية. شوفوها منين تتفتح. منين تتفتح هذه من هنا هنا. بسم الله. شوفوا كيفاش جاية، شوفوا كيفاش جاية هذه المسند نتاعها. شوفوا كيفاش جاي من راه قطيفة، راكم تشوفوا فيه normalement راهي باينة ال tissu تاعها كيفاش. ومنا جاية في القماش هذاك تاع الفراشات، ومنا فيها هذه العفسة هذه في ال doré، يعني جاي beige بال doré. هذا هو. هذه هي. انا والله عجبني من كان فيه هذا، حنايا نموت على ال doré عجبني من كان فيه هذا ثاني جاي في الباج كيما ال cache-rideau، راح يجي كيف كيف. هذه هي. ان شاء الله يكون عجبكم هذا، مدوا لي رايكم فيه. هذا هو باين الفراش هذا، ها هو يعني كي تفرشيه من المطرح. شوفوا كيفاش جاي بلاستيك منا عند الزوايا نتاعو. شوفوا كيفاش راه مخدوم فيني روعه، يعني يجي واقف هكا كي تفرشيه. شوفوا كيفاش منهم فيني هذا روعه، كي تفرشيه منا يعود هذا، ومن تحت يهبط هذا القطيفه. انا عجبني كي عاد كيما هكا روعه. وقولوا لي نتوما رايكم est-ce que مليح ولا لا. وهذه هي الفيديو تاعنا البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله عطيتكم شوية تحفيز شوية نشاط. نقول لكم bye.